Bonsoir الكبيدات، مساء النور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الامور هانيه؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نخليكم بعدا les numéros WhatsApp pour passer vos commandes. تحبت لي حرير احسن ما كاين، وكل جاية ب les strass. ها انتم شوفوا معايا، عرفتوا بنات، ها هي التليفون، ولكن نقصها شويه. عرفتوا البنات، الثليجه هذه vraiment كتحمق. رجعت عند مولاها، بغيت ندي منها ساعه، malheureusement ما لقيتش. صافي مزيان، ساعة ما لقيتش. ولكن النهار في ال live اللي هما هاد الجيبات، تقولوا لي كي جاكم هادو البنات؟ راهم بالمليفه. ها نتوما شوفوا la matière د المليفه كي كتجي هكذا. شوفوا الخديمه البنات، بعدا ركزوا معايا كنوريكم شي الاخر. شوفوا معايا الدرس في الكميمات، الدرس في ال col، كتجي بزواق المعلم، شي حاجة اللي تبارك الله تقدري تلبسيها chaque jour، تقدري تخرجي بها، تقدري تمشي بها لشي مناسبه. المهم شي حاجة ديال تحمر الوجه، وحتى الثمن غيكون جد مناسب. Donc شوفوا معايا، وحتى المليفه ديالها ماشي داك المليفه اللي une fois كتجلسي. انا باش ما كنحملش المليفه البنات بداك التكماش ديالها. Par contre هادي البنات راه تبارك الله مطلوقه، الثوب ديالها مطلوق. شوفوا الفصاله على حقها وطريقه. شوفوا تبارك الله الدرس في الكميمات وفي القب، حتى الا لبستي جليلبه غترحميني عليها. البنات شوفوا معايا التدخين، شوفوا معايا الخديمه هذه جات بال dégradé كتحمق، 65 اورو اللي هي 650 درهم البنات. Donc شوفوا معايا ما شاء الله، صراحة فن هذه الجيبه، الا لبستيها كوني على يقين كلشي غيسولك منين هي جاية. فيها خديمه جاية خفيفه، كتجي بالزواق د المعلم. ها نتوما شوفوا في الكتيفات، هذه يلاه تلبس، تقدر تلبس médium large. ولكن تشوفوا ليا الزاز، شوفوا ما شاء الله، هذه عاود جاية بالبرشمان وجاية بالطريس في الكميمات. Numéro، شوفوا معايا موديل فن البنات، انا نوعت لكم في الموديلات. Donc كاين اللي بالبرشمان، كاين اللي بزواق المعلم، وحويجه اللي كونوا على يقين ما طلعلكمش في راسكم، تقدر دوز لكم حتى 3 سنين وانتم تلبسوها وتجيكم شي حاجة اللي فهمتوا simple، جاية très chic الصراحة تلبسها. الثمن ديالهم البنات 650. صراحة هادو كنت موجداهم من سيدنا رمضان، ولكن ما شاء الله طلبوهم البنات، و surtout البنات الجمله. Donc ما صح لي ما نخبيهم عليكم. Donc حتى نتوما تشوفوا من، شوفوا معايا، شوفوا la classe، شوفوا ما شاء الله، شوفوا لي على اللوين شحال ما شاء الله، فن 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 في اللبسه. وحتى الخديمه، تلبسي شي جليلبه هذه الا كانت عندك حتى شي كلفه ولا مناسبة سيري بها، بتحمر الوجه تبارك الله. فيها الدرس في الكميمات البنات، خديمه ديال la machine ولكن خديمه نقية. غير هو الدرس راكم عارفين الدرس باليد اللي داير له هنايا، الزواق ديال المعلم. هذه جاية بالدرس عاوتاني، شوفوا هذه جاية عندها الدرس هنايا، ها نتوما كنظن راه كيبان لكم التشناف ديالو. Donc باش نكونوا فاهمين، خياطة ب la machine، خديمه نقيه، ولكن الدرس راه باليد. وتا الا كان شي برشمان ولا شي حاجة راكم كتعرفوا باليد. البنات 650 درهم. Donc شوفوا معايا، دخلوا les babouches واعرين. شوفوا معايا، شوفوا الزاز بعدا عاد نهضروا على les babouches. شوفوا ليا، شوفوا الخديمه البنات، راه زويوقات منوعين، شكلنا في الزويوقات باش هكذا حتى نتوما. شوفوا معايا كتحمق ما شاء الله في الخديمه. شوفوا ليا الدرس في القب والخديمه ديالها كي pardon. دخلوا des babouches واعرين فنين فنين فنين، انا نوريكم. ها نتوما شوفوا ليا البنات، اخر ما كاين في البليغات و la qualité ما نحتاجش نهضر لكم عليها. شوفوا معايا، شوفوا تبارك الله ما شاء الله، كاينين بليغات كيحمقوا البنات. اللي كيتقضاو بالجملة راه كاينين les séries فيهم. هادو البنات دابا راه حنا دايرين لهم promotion، normalement كيخرجوا ب 170 درهم، دابا 150 درهم فقط. شوفوا معايا الخديمه ديالهم، هادو كيجيو بالثوب ديال ال broché من هنايا، وكيجيو بثلاثة ديال السفايف هنا، وعاد كتجي عندهم هنايا. شوفوا خدمتهم كي جاية. هادو بالنسبة للعريوسات ولا بالنسبة ل تالي لكم، علاش لا، ماشي بالضروري العريسات. شوفوا معايا هاد الزاز اللي غنوريكم كيحمق، هادو مع قميصين ديال الجوهره، شي حاجة très chic و stylé. وحتى الثمن ديالهم البنات راه جد مناسب، كيبقاو 150 درهم. Donc شوفوا معايا، هادو كيجيو عاوتاني الخدمة ديالهم كتجي بالموزونه. وكتجيب هاد الطرز هكذا. شفتوا معايا؟ كاينين تبارك الله les modèles منوعين. غادي نشوف لكم شي موديل اللي ما وريتكمش. كاين en noir، كاين هذا عاوتاني les couleurs. تقدروا même تلبسوا مع الجليبه، بحال دابا بالنسبة للبنات اللي كيبغيو الجليبه معاها les babouches. donc هادو هانتوما 150 درهم البنات. الجلابه اللي لابسه لكم دابا 650. دابا راه الاثمنه كل حاجة كنقيسها كنوصل لكم الثمن ديالها. شوفوا معايا عاود هادي في ال noir، شي جليبه ولا شي قميص في ال noir vraiment واعرين très chic. 150 درهم والجلابه 650 درهم. ولكن البنات راه الخدمة ما نحتاجش عاد نبقى نشكر لكم في الخدمة ونقول لكم لا واه راكم تبارك الله كتديو، راه ماشي اول نوبه، تبارك الله عارفين الخدمة ديالنا كي دايره، ولكن راهم مازالين منهم. شوفوا هاد ال bleu ciel عاوتاني، ماشي la même couleur اللي مقيسه انا، ولكن ها شوفوا الخدمة ديال هاد ال bleu ciel. donc ندوزوكم، راني خدماهم لكم حتى في الكريب، نسيت ما قلت لكمش قبيله، راه مخدومين في المليف اللي مقيسه انا، ولكن ها شوفوا الخدمة ديال هاد ال bleu ciel. donc ندوزوكم، راني خدماهم لكم حتى في الكريب، نسيت ما قلت لكمش قبيله، راه مخدومين في المليفه ومخدومين في ال crêpe. donc شوفوا هذه كتجي خدمة هي بالدبانه، plutôt كتجي غير بالدرس وبالعقيدات، كتجي vraiment فنه، هذه كتحمق في اللبسه. نوريكم واحد ال noir، لقيت لكم غير الكريب ديالها واعرة، راه كاينه حتى في المليفه، كتجي très chic في اللبسه. ها انتم البنات شوفوا معايا، كتجي بالزواق د المعلم وكتجي في ال noir، راه عندها خدمة حتى في الكتاف. هانتوما الا بان لكم ton sur ton كتجي واعرة هذه. donc كاين في ال noir هذا كريب البنات. الدرس بالرنده عينولك. donc بنات خليكم معايا، شوفوا معايا هاد ال rose حتى هي ما شاء الله طلعت كتحمق. وشوفوا الثوب البنات راهم مطويين شحال هذا، شوفوا الثوب تبارك الله كي نازل. ها نتوما شوفوا الخديمه voilà، وكيجيو بالدرس، خدمتهم نقية vraiment نقية بزاف، طريس في الكميمات. صراحة غادي نقيس لكم شي وحده من هادو ديال الكريب، غنقيس لكم الثاني جات كتحمق ما شاء الله. شوف ها نتوما البنات، بغيتو تديوها في الكريب مرحبا، بغيتو تديوها في المليفه مرحبا. vraiment magnifique الخديمه كتحمق. donc هانتوما بالنسبة للثمن ديالهم 650 درهم، والبنات اللي كتقدر بالجملة مازال bien sûr الثمن كينقص بلا ما نلونسيه لكم هنايا. OK ال rose حبيبه، شوفوا بالنسبة لي عجبها شي موديل screen ودوزي الواتساب، دوزي مباشرة الواتساب. البنات راه غيقولوا لك la taille والعبار الطول كلشي كاع les détails يهضروا معاك فيهم تحت الفيديو و commandez. نعيمه حبيبتي مرحبا avec plaisir. donc شوفوا معايا كتجي très chic حتى الفصاله داكشي تبارك الله على حقه وطريقه، تبارك الله بشحال كيتقاموا هادو. راه على 30 غرزه وعلى جوج شعرات خدمة. شوفوا الحصيرة كي دايرة على جوج شعرات البنات، شوفوا معايا. شوفوا وعاد زدنا لهم زوق المعلم. ها نتوما شي حاجة تبارك الله عرفتوا البنات la classe très chic. شوفوا معايا، شوفوا الثوب، ما عرفتش علاش كنشرح لكم ولكن فيا بليه تبارك الله. هما هادرين على راسهم، راكم عارفين البنات الرضا بشحال كتدفع. الا بغيتي خديمه وغريزه نقية والدرس على جوج شعرات و bien fini، donc راه ساويه الثمن شي شوية، ولكن انا راكم عارفين معاك كندفع بالجملة. الجلبه اللي تلقايها في قنت اخر ب 1500، كنهضر على الخدمة ديال الدار، الخدمة ديال السوق بوحديتها وحنا بوحديتنا. Donc خدمة ديال الدار راه وصلت حتى ل 1000، 1500، 1800. انا عارفه شنو كاين في السوق. Donc عندي غتلقايها 900 درهم، 900 درهم. وسيري وشوفي تبارك الله الخديمه كي دايرة. ها نتوما شوفوا معايا، شوفوا الخديمه، شوفوا la finition، جيلو بوحديتها. انا شوفوا معايا 900 درهم البنات. البنات اللي باغيين بالجملة مرحبا بكم. قميص بالطرز الرباطي مرحبا. هادو بالكريب وكاينين مليفه، صراحة ما درناهاش في الراندا. ما شاء الله كلشي غزال. اسيا الله يحفظك حبيبه ديالي، الله يكبر بك. لابسه وعندك الصح. نوريكم les couleurs اللي بقاو فيهم. شوفوا معايا 550 درهم. هذه راه تلبس حتى ال X large، تقدر تلبس حتى ال double حيت تبارك الله عريضة. شوفوا معايا مازال يتقلب لها القب. هذه سخونة، انا لبست صهدتني، جاني الصهد البنات. واش عندكم قميص بالطرز الرباطي؟ كاينين وحدين عادي يوجدوا صراحة، باش من pour le moment ما كاينش، je pense ما كاينش دابا. كاين بحال باش تجيب deux pièces كانوا بالقميص ديالهم ولكن تباعوا. Donc شوفوا معايا هادو 550 درهم. هادي البنات كتسخن، انا دابا لبستها جاني الصهد مع طلقه la clim. Oui كنليفريو لكندا حبيبه، la livraison كاينه partout. Donc شوفوا معايا.